السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال l'échantillonnage et estimation de semestre 3. C'est la partie numéro 28 اللي هي الإبيزود رقم 11 ديال l'estimation. دونك غنشوفو exercice اللي هو exercice رقم 2، غنخدمو exercice بالنسبة l'estimation ديال la proportion، يعني غنشوفو l'estimation ponctuelle et l'estimation par intervalle de confiance. Donc هادشي راه كلشي درتو لكم في الكور. دونك l'exercice on étudie le pourcentage d'utilisation des machines. Donc la population هو دي machines. Donc variable qualitatif ديما ملي كنخدمو variable qualitatif ولا caractère qualitatif راه كنخدمو بالبروبورسيون ولا الفريكونس. دونك كما قلت لكم انا البوبولاسيون étudiée هما لي ماشين. دونك الفاريابل هو ليتيليزاسيون ديال لا ماشين باش كتستعمل ولا ما كتستعملش. دونك اون بريليفي واحد ليشونتيون ديال 400 ماشين، يعني 400 اوبسيرفاسيون. درنا 400 اوبسيرفاسيون على لي ماشين اون تيتي افيكتي كي دون لو ريزولتا سويفون. دونك ماشين مارش، يعني لي ماشين اللي خدامين 320 اوبسيرفاسيون. باغمي لي 400 اوبسيرفاسيون تلاقينا ان 320 اوبسيرفاسيون ديال الماشين خدامين. ماشين اغيتي ما خداميش 80 اوبسيرفاسيون. دونك السؤال الاول déterminer une estimation ponctuelle de la proportion d'utilisation ديال la machine. donc l'utilisation ديال la machine. donc هنايا بالنسبه للسؤال الاول هنا عندنا واحد الحاجه، ما عندناش لا بروبورسيون ولا الفريكونس ديال لا بوبولاسيون، ما عرفناش حنايا لا بروبورسيون ديال ليتيليزاسيون دي ماشين. هذا بوغ لا بوبولاسيون ما عارفينوش، ولكن شنو عارفين حنا؟ عارفين حنا لا بروبورسيون d'utilisation de les machines parmi 400 observations. عارفينها. donc عارفين l'utilisation des machines parmi 400 observations. هذه عارفينها. donc هنايا هذا كيتعتبر échantillon. نحسبوا لا فريكونس ديالو، فريكونس ديال l'échantillon. هذا راه ديال l'échantillon ديال 400. donc الفريكونس échantillon عندنا 320 ماشين مارش كنقسموها على توتال ان، دونك كتعطينا 0.8. يعني 80% ديال لي ماشين ديال هاد 400 اوبسيرفاسيون كتخدم. حنا بغينا دابا استيماسيون بونكتيال. كنعرفوا بان ليستيماسيون بونكتيال ديال لا بروبورسيون كتساوي الفريكونس ديال ليشونتيون. هو هذا فريكونس دي شونتيون، يعني كتساوي 0.8 اللي هو 80%. هذه هي ليستيماسيون بونكتيال. ليستيماسيون بونكتيال ديال لا بروبورسيون ديال لا فاريونس دي بوبولاسيون اللي كتساوي لا بروبورسيون على فريكونس ديال ليشونتيون. شوفوا السؤال رقم 2 اللي هو déterminer une estimation par intervalle de confiance de la proportion à un niveau de confiance de 95%. donc l'intervalle de confiance ديال la proportion شنو كيساوي؟ هو الفريكونس ديال ليشونتيون موان زد واحد ناقص الفا على جوج فوا الغاسين ديال اف واحد ناقص اف مقسومة على ان. هذا البورن انفيريور. بالنسبة للبورن سيبيريور اف زائد زد واحد ناقص الفا على جوج اف واحد ناقص اف على ان. هادشي راه كلشي درتو لكم في الكور. دونك بالنسبة لهاد زد واحد ناقص الفا على جوج نحسبوها، يعني نحسبو زد ديال نحسبو واحد ناقص الفا على جوج، يعني كنشدو الفا على جوج. هنا عندنا 95%، يعني الفا كتساوي 5%، حيت هاد 95 هي واحد ناقص الفا هادي، يعني الفا كتساوي 5%، يعني 0.05. يعني كيفاش غنديرو؟ اللي ما كيعرفش واحد ناقص 0.05 ونقسم على جوج، نحسبها بحال هكا غتخرج لنا الزد ديال 0.975. غنمشي للطابل ديال لوا نورمال سونتر ريدويت، غنقلب على هاد لا فالور في الطابل لوا ونشوف ديك لا فالور دو زد اللي كتقابلها، نلقاوها هي 1.96. سي ديما كنخدمو. دونك لانترفال دو كونفيونس دو لا بروبورسيون هو نطبقو التطبيق عادي اف راه هي ديك ديال ليشونتيون بروبورسيون ديال 0.8 كنخدمو فالور ديسيمال هي 0.8 ناقص 1.96 مضروبة في هادي كنعوضو نيت نفس الارقام كنعوضو
دونك 0.8 واحد ناقص 0.8 على ان هو 400. هنا 0.8 زائد 1.96 فوا، راه الضرب هو كيسبق الاول، عارف راه الضرب هو كيسبق 0.8 واحد ناقص 0.8 على ان. ونديرو التطبيق العددي ديال لانترفال دو كونفيونس بحال كيساوي. دونك نديرو نحسبو. دونك عاد خرج لينا تقريبا 0.76 هنا، وهنا عاد خرج لنا 0.84. دونك هذا هو الانترفال دو كونفيونس بالسو ديال 95%. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هذا ليكزارسيس. راح نحاول نزيد لكم دي زيكزارسيس اخرين لا تيوري ديستيماسيون. او revoir.